مع عدد كبير من الفنانين المغاربة اليوم الجمعة زميلهم الفنان عزيز الفاضلي الذي توفي في الديار الهولندية متأثرا بإصابته بفيروس كورونا. ومن هؤلاء الفنانين الكوميدي حسن الفد الذي نشر صورة للراحل عبر حسابه على موقع التواصل الاجتماعي الإنستغرام وأرفقها بتدوينة كتب فيها: رحمك الله أستاذنا وأسكنك فسيح جناته أيها الفنان الملهم والإنسان الطيب الصخي، ورزق أهلك الصبر والسلوان. حزنت كثيرا لرحيلك. خالص العزاء لأسرة الفاضلي، للأسرة الفنية الكبيرة، للجمهور المغربي. وداعا استاذ عزيز الفاضلي، سنحتفظ بذكراك في وجداننا وسنرعى مكانتك في قلوبنا. شكرا الحاج، شكرا، إن لله وإنا إليه راجعون. كما نعت بدورها الفنانة القديرة فاطمة خير ونشرت صورتها برفقة المرحوم ودونت عليها قائلة: عزاؤنا واحد في وفاة الفنان القدير والخلوق السيد عزيز الفاضلي الذي رحل عن عالمنا فجر اليوم. أتقاسم حزن كل عائلة الفاضلي: السيدة فاطمة الفاضلي، عادل الفاضلي، رشدي الفاضلي، حنان الفاضلي، وغزنان الفاضلي. ربي معكم، الله يرحمه ويسكن فسيح جناته، إن لله وإنا إليه راجعون. وبكل حزن وأسى الفنان رشيد الوالي ينعي الراحل عزيز الفاضلي، حيث نشر صورة عبر حسابه على الإنستغرام دون عليها قائلا: إن لله وإنا إليه راجعون. وداعا أيها الرجل الطيب والفنان الخلوق والمبدع الذي أسعدتنا كثيرا من خلال أعمالك، عزائي لعائلة عزيز الفاضلي الذي يودعون اليوم بعد معاناة مع المرض، وعزائي لكل محبيه في المغرب والوطن العربي. الله يبدل محبته بالصبر.